السلام عليكم، اش اخباركم؟ كنتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. بمناسبه عاشوراء، عواشركم مبروكه بالصحه والسلامه يا سيدي ربي، وبزياده الرزق وبطول العمر وبالصحيحه يا ربي. اللي مريض الله يشافيه يا سيدي ربي. قلت غندير القريشلات، وقلت علاش ما نشاركهمش معكم ونوريكم الطريقه ديالي في القراشل. انا عجينه وحده خرجت منها قريشلات وخرجت منها الكعك. تشهيت هذا الكعك هذا وقلت نخرجوا من العجينه ديال القراشل، وجا زوين والطريقه سهله كيف ما غتشوفوا في الفيديو. بالنسبه للمبتدئات الطريقه راه سهله، انتم غتشوفوا كلشي في الفيديو. واللي اول مره غيشوف القناه ديالي، الى عجبك المحتوى مرحبا والف مرحبا، تنضم الى العائله. وكنشكر الناس القدام، كنشكرهم على التشجيع ديالهم وعلى الدعم ديالكم، كنشكركم. ودابا ان شاء الله نمشيو المقادير والطريقه ديال القراشل. غنحتاجو القريشله ديالنا، غنحتاجو كاس ديال السكر سنيده. هادو كيسان كبار ما تديوش عليهم، انا راه حيت عندي غير واحد ديال العنبه عبرت به وحطيتهم في هذا الكيسان. كاس سكر سنيده، كاس ديال مشروب غازي، ولا ممكن تعوضوه بالحليب، ولا كاس ديال الماء، ولا كاس الليمون. انا مشروب غازي الطريقه ديال اللي كنا كنديروه زمان. وهنا عندي نص كاس ديال الزبده ونكملها بالزيت باش نديرو كاس. بغيتو ديروا غير كاس ديال الزيت، انا علاش درت الزبده كتجيبهم هشاشين. بغيتوهم يكونوا مقرمشين بزاف، ديروا غير كاس ديال الزيت. جوج كيسان عفوا جوج معالق كبار ديال الجنجلان. عندكم ديروا جوج كيسان، جوج معالق كبار ديال الجنجلان والنافع وحبه حلاوه. درت انا معلقه ديال النافع ومعلقه ديال حبه حلاوه، يعني هي جوج. بغيتو ديروا غير النافع ديروه. خماره وحده من فئه 8 غرام، وفاني. اللي ما بغاش يدير الفاني ينسم بقشور الحامض ولا قشور الليمون ممكن، انا درت نسمه الفاني. وعندنا الدقيق نص كيلو ديال الدقيق، انا مغربلاه حطيته هنا. غنشوف 500 غرام، غنشوف واش غيخصني مازال. وقريصه الملح من طبيعه الحال. ها هي، بسم الله على بركه الله. نبداو. غندير قريصه الملح كيف ما قلت لكم. انا هاد القريشلات ديالي كيف ما شفتوا ما درتش فيهم البيض. فاني وكاس مخلط بين الزبده والزيت، سكر سنيده. ممكن هادو كلهم هاد العناصر سوائل ضربهم مزيان بالخلاط، عاد تضيفوا الدقيق. انا اللي غنخدم باليد ديالي. بسم الله. غنخدم السكر مزيان مع الزبده والزيت وداك الفاني. عاد نزيد كاس ديال المشروب الغازي. هذا راه معروف، هذاك المشروب الغازي، هذا اللون ديال البرتقال راه معروف. غنخدم مزيان ونرجع معكم. دابا من خدمت السكر مزيان والزبده والزيت، غنضيف هذا الكاس ديال المشروب الغازي. يكون بحراره المطبخ، ما يكونش محطوط في الثلاجه. نضيفو النافع وحبه حلاوه. كيف ما قلت لكم ممكن ديروا غير النافع. نضيفو الزنجلان. انا هنا درت جوج معالق كبار، ممكن نتوما تزيدوا ولا تنقصوا، ديروا غير معلقه على حساب الرغبه.
صافي غنبدا نضيف الدقيق انا مغربلاه. هنا كيف ما قلت لكم عندي 500 غرام، هي راه كتهز بين 500 حتى 550 على حسب الدقيق. الكريكعات هادو كيجيو زوينين. دابا عاشوره تصيبوهم في الدار، الا ما ناخذوهم من الاسواق كيكونوا قدام ولا شي حاجه، اللهم نصايبهم في الدار ساهلين. وهادو اللي فيهم هذا المشروب غازي راه كيجيو النسمه ديالهم زوينه، افضل من ديال الحليب. حتى كنديرهم تاع بالحليب ولكن هادو كيجيو احسن، ولا ديروهم بما زهر حتى هما. نوعوا كل مره باش نسمو. انا غنستمر في الدقيق وندير الخميره. ها هي خماره 8 غرام، وغنستمر في الدقيق ونرجع معكم. ها هو النيشان 500 غرام، ما بقى فيها حتى حاجه. هانتوما شتي العجين، ها هي دخلت فيها ديك 500 غرام النيشان. قلت لكم على حسب الدقيق كتاخذ ديما كتاخذ ليا 500 550. هي دابا النيشان 500 غرام. هاد العجينه دابا ها هي ما قلت لكم والو، انا غير ما بغيتش قطعت معكم الفيديو باش ما يجيش طويل. دابا نقسمها على جوج، حنا بغينا نشكلوا بها الكعكات، الققصات ولا الكعكات كل واحد اش يقولوا، والكعك. كاين اللي كيقول له الكحك، كاين اللي كيقول له الكحك، كل واحد اش يقول له. كاين اللي كيقول له الدبيلجات. بقات بلاصه هاد العام مولفانه كتجيبهم ليا كتذوقني جارتي وصاحبتي، ومن هنا كنقول ليها عواشرك مبروكه. ما زوينين ديال اسفي كيعجبوني، تيصيفطوهم لها الاهل ديالها وكتذوقنا. ايوا هاد العام ما كاينينش، نبعدت عليهم يعني نصايبهم تا ديال وجدك وانت هما كيجيو زوينين. قلت غنصايبهم هكا كويستاتي. شي انا قسمت العجينه على جوج، هذه غنخليها وغنقبض، هذه غنقطع وغنبدا ندير هكا. انا غنقطعهم بالمقص ماشي غندلك وندير كما ولاو دابا كتقطعي بالموس ولا بالجرار. انا غندير الطريقه اللي قلت لكم قديمه، غنقطع بالمدلك. ها انا قبضتهم، قبضت العجينه الاولى درتها هكا حرابل طوال باش نقطعها بالمقص، ولا ممكن تحطوها هكا في على الرخامه تقطعوها بالموس. انا غنقطع بالمقص، تقطيعه المقص كتجي سهله. هانتوما نقبطوا طاوه، انا درت ممكن ندهنوها ولا انا درت لها الكاغ ديال المطبخ. مره ندوروها مره ندوروها. على حسب بغيتوهم غلاط ديروهم غلاط. مره كنقطعو هكا مره كنقطعو هكا باش كيجيونا بحال هذا الشكل. علاش قلت لكم مره نقطعو هكا مره نقطعو هكا، راه ما كيلصقوش. يلا نستمر، غنعاود عاوتاني نهز وحده هكا. هانتوما بحال هكا حلبول بحال هكا كنبقاو معاه. هكا ساهل. انا كتعجبني هاد التقطيعه، ولا كيف ما قلت لكم كتضربوا بالمدلك وتقطعوا بالجرار ولا بالقطع ديال البيتزا. ولكن هكا هذه هي التقطيعه اللي كنا كنديروا شحال هذه، واللي شنا واللي لقينا والدينا كيديروهم. صافي كتجي زوينه هاد التقطيعه هذه. انا غنستمر حتى نكمل هاد العجينه هذه باش ما يجيش الفيديو طويل، ونتلاقاو باش نكمل باش نوريكم الكعك كي غندير ليه.
هما شي مكملت الطاوه، انا قطعتها هكا. انا بديت في الكحك هكا كنديرو طريقه سهله كنقد درتو هكا حريبلات حتى هما، غير كنقليه الجناب بحال هكا، طرفين بجوج نرققوهم. قياس نقص شويه، زعما تقريبا ندير غير بحال القياس. هانتوما كنجيب هذا هكا الطرف من هنا كنحطو على هذا. شنو الا عندكم هذاك اللي كان باش كنقشوا الكعب الغزال، ممكن ما عندكمش. انا عندي غير هذا المرشم هذا، غنحاول ندير له غير هنايا، ما عنديش ما عرفتش فين حطيته. هانتوما شتي ممكن دير ليها انا الا بغيتي. انا ما انا نخليه عادي غير كيف كنقول لكم، ممكن ديرو هذا باش يبان لينا بحال ديك الراس ديال كيكون ديال الحنش هكا. صافي غنهز الكعك ديالي نحطها في الطاوله. شتي غنعاود معكم حدا. هانتوما هكا نرقو الطرفين وكنجيبو هك على الراس على الراس هكا كنحطوه، وغنجيب اي هكا غير باش يجي يعطيني الراس بحال. صافي انا ما غنزوقوش، انا غنخليه هكا سامبل. انا غنكمل العجينه ديالي كلها. والفران بالنسبه للفران انا غنسخن الفران على درجه 180، وغندخل الكعك والقريشلات ديالي يطيبوا ان شاء الله، وعاد نتلاقاو. وهو الكحك ديالي من خرجته من الفران، شفتوا الطياب انا حمرته عجبني، تشهيته هكا محمر. هي العجينه نورمال مورا ديال القريشلات، غير انا خرجت فيهم هذا الكحك تشهيته وقلت ندير طاوه هكا وقريشلات من طبيعه الحال. ها هما راه بنان. شوفوا شوف بناتي قبلوا وانا كنجري عليهم حتى يلاه خرجت الطاوه هذه باقا سخونه الثانيه، قبلوا وانا كنجري عليهم هما كياخذوا فيهم بصحتهم وراحتهم. انا درت اليوم غير نص عبر حيت بالنسبه للفران عندي صغيور وعندي غير هاد جوج طاوات. ان شاء الله غدا ونعاود نديرهم كلهم قريشلات. وقلت نشارك معكم هاد انني قسمت انكم بامكانكم زعما العجينه ديال القراش تقسموها. وراه هاد الوصفه هذه راه كتجي بنينه بزاف كيف ما وريتكم وسهله. كنتمنى يعجبكم القريشلات وتشاركوهم مع الاهل والاصحاب. وعواشركم مبروكه. مع السلامه الى فيديو قادم ان شاء الله.